يعني انت بطلت تجاره الحمد لله. خلاص انا دلوقتي عايش سارح في الملكوت. يعني بتشتغل في ايه؟ دلوقتي انا ما بشتغلش، بس انا ابتديت بقى بتاع مزاجي بقى، اشرب كل حاجه حضرتك تتخيلها. يعني انا شربت بانجو، شربت حشيش، شميت كله، يعني اي حاجه. الحمد لله كويس. وبطلت الحمد لله. الحمد لله. عارف حضرتك الكاوتشات الجديده؟ كاوتشات الجديده؟ كوتشي. اه مش بيبقى فيه اكياس بيضه كده بتخلي ريحته حلوه؟ اما بيكون جايب واحد نفتالين يا بيه. نفتالين ده زي النفتالين. عارفه حضرتك ايه؟ ده حلو ده. والله ده مفيش حاجه الا انه يطلع لنا من جيبه مرهم بواسير دلوقتي. مفيش حاجه ناقصه حاجه. والله العظيم. والله العظيم ايه؟ اصل بيعملوا دماغ ايه البتاع اللي بتبقى في الجزم والله دي؟ العظيم. بتبقى كيس كده فيه بتاع كده. والله. دي بتشربها؟ لا امال ايه؟ دي حلوه للكوتشي. بتخليه يعني احنا الحلقه مش على الكوتشي عموما يعني. لا حول الله يا رب. ما اعرفش انا حلقه عن المخدرات. دماغي جابتني في الحوار ده والله. الواد ده هولندي، الواد ده هولندي بيعيش في هولندا. مش ممكن يعني انت دلوقتي الحمد لله وقدام الجمهور بطلت تجاره. بطلت تجاره حرام. تجاره حرام. انت دلوقتي ايه؟ انا دلوقتي وشربها حرام برضه. عشان الجسم ده امانه والله. المفروض يعني تعالى نتكلم جد شويه. الجسم المخلوق اللي من طينه ده اللي ربنا سبحانه وتعالى صنعه وادى لك الكتالوج بتاعه تعمل ايه وتاكل ايه وتبعد عن الحاجات. لما انت تحط له اي حاجه مضره ليه، ايوه، يبقى انت بتخون الامانه على صحتك. مش كله مش كله. مش كلنا فاذا اللي بيتاجر حرام واللي بيشرب حاجات حرام. مش بشرب كله. انا بشرب بس اللي هو اصل حضرتك عارف ان انا اصلا مش هستغنى عن الموضوع ده. صح، هنعمل بيزنس جامد. لا يمكن ابطل. لا يمكن ابطل لو هتقتلوني. يعني انت حاليا بطلت تجاره وبقيت ايه؟ حقوق. والله يا نهار. عجباك دي ها؟